السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الحلقة ستكون عبارة عن مصدرين إنجليزية وعربية. ومرحبا بكم في الحلقة الجديدة من قضايا اجتماعية من قبل المحامي عبد الحكيم القرشي. Welcome to you to the social issues by Abdul Hakim Al-Qurshi, the one who is producer. أهلا وسهلا، مرحبا بكم. إن شاء الله نجتهد ونعمل لقاء ممتاز. ما هذا المطلوب؟ إن شاء الله في هذا اليوم سوف نناقش الحادث اللي حصل بعد الحادث اللي تكلمنا عليه في آخر فيديو نزل. النقطة الأولى، ما هو الجريمة برأيك في هذا الحادث؟ من هو الخاطئ؟ من هو المخطئ؟ شوف، الخطأ فيروس جنائي إذا أهملناه أصبح داء مبيد ينشأ في عقدة في نفس الظالم المظلوم، يؤثر في أفراده وما حوله، يخلق مجتمع متحارب مع نفسه متمرد على الدولة مهما كان سمو شرعها أو عدالة بساترها وقوانينها. هذه القاعدة أنا سأردها في كل لقاء في قضية جنائية، لأنها تعتبر المحور الأساسي لنقاشي ولفكرتي في موضوع القضاء الاجتماعي. هذه القضية كل شخص وكل متخصص بينظر إليها من وجهة نظره. أنا من وجهة نظري إنه أول سبب إنه المجتمع اليمني ما يناقش القضايا الجنائية اللي تحصل أمام المجتمع نفسه ما يناقشش، بحيث إنه يستفيد من أخطاء هذه الجريمة ويتداعى. لا يتداعى المجتمع في الجريمة ويناقشها نقاشا ويحدد ايش المسؤولية وايش القصور، وهذا ويخرج بحكم عادل للجماعة كلها، ويعرف المجتمع ايش قصوره وكيف سمح لهذه الجريمة تحصل في مجتمعه. هذا من ناحية. من ناحية ثانية، ايش النقطة الثانية؟ طيب، برأيك من هو المخطئ؟ هل كان المارة الموجودون في الشارع، أم أنه السواق اللي ساق سيارته بطريقة جدا سريعة؟ هل هو مخطئ كان صاحب السيارة، أم المخطئ هم الأشخاص المتواجدين في الشارع؟ شوف، أولا أنا مثلا نشرت الفيديو الأول، هل المجتمع تأثر؟ هل شعر المجتمع اليمني ما عادش يشعر بالجريمة اللي تحصل؟ يعني يقتل تروح الجريمة مرور الكرام ببساطة ومتعود عليها المجتمع اليمني. هذا يجب انه يحصل على دفعة او مرة المجتمع، بحيث انه تهج الجريمة وتتداعى كل السلطة وكل قوى المجتمع في أهمية وإحساس بالجريمة اللي تحصل. الجريمة مثل الجريمة السابقة هذه الحكومة وقفت والدولة والمجتمع وقف منه مرور الكرام، لم تدعي في هذه الجريمة، وهذا أكبر سبب أساسي لتكرار الجريمة واستمرارها في المجتمع اليمني. هذه الجريمة قبل أن أطرحها وأحمل المسؤولية خطأ السائق الذي كان مسرعا، هناك سلوك تربوي قاصر من الطفل اللي ماشي بالشارع عمره حوالي 12 سنة 13 سنة. هذا عندما تقيمه من وجهة نظري سأقيمه على أساس أنه هذا إدارته من أي انحراف في السلوك مسؤول عنه إدارته. من إدارته؟ التربية والتعليم. التربية والتعليم، ما طالب زي هذا ما يعرفش الأخطاء المرورية، يعني وهو يسير في الشارع ويوقف في موقف خطأ في وسط الشارع، لا أنه قطع الشارع ولا أنه رجع للشارع وبقى محمل الشارع، ارتكب خطأ في الشارع. يعني لو كل واحد أخطأ كذا على طول الشارع سيتعرقل مسيرة السير في الشارع. لهذا المجتمع اليمني ما يفهمش قواعد المرور، ما يفهمش قواعد المرور. المدارس ما تعلمهمش قواعد المرور للناس، حتى الحادث الأول والحادث الثاني برضه قصور. حتى الأم كانت جنب هذاك ما شعرتش بأن إنه ابنها سيقطع الشارع، برغم إنه الخطأ الناقلة والسرعة في الأخطاء المرورية. لكن برضو الخطأ المروري
هو أن المجتمع اليمني فاهم ومدرك السائق الذي يعتبر الشرطي أنه المجتمع اليمني غير مؤهل، وأنه يمشي في حالة خطأ في حياته خطأ. يجب أن انه ياخذ الموقف الاحتمالي ويهدي الشارع. ما هو شوف اوروبا يمشي بخطه ويقول لك انا ماشي خطي وانا غلطان. قاعد في مجتمع يعني خاطئ. لهذا احمل التربيه والتعليم السبب المسؤوليه الاخره، واصر على ان التربيه والتعليم يعني يعاد تقييم التدريس فيها وتقييم المدرسين، بحيث لا يظلم ولا في مدرسين يعني خريج ثانوية عامة ودرجته دكتورة، وفي ناس مدرسين درجته يعني ما بكالوريوس ولا كل حاجة ما يستحقش ثانوية عامة. لهذا من القضايا المهمة هذا إن التربية والتعليم تتحمل مسؤولية في هذه القضية. طيب الحين السؤال اللي بنطرحه، لكل خطأ دائما نتائج، صحيح؟ لكل خطأ في نتائج. نعتبر أن الأخطاء الأشخاص المتواجدين في الشارع أدى إلى موتهم مما حصل. طيب ما هو الآن الخطأ اللي أدى السواق، نتيجة الخطأ اللي سببه السواق، وإيش النتيجة وإيش العقوبة التي يستحقها؟ بوجهة نظري أن القضية ما هيش قضية فردية الآن، هي قضية يعني جماعية. مجتمع اليمني مظلوم متظالم، مجتمع اليمني ظلم اجتماعي من سوء إدارة الدولة، من سوء إدارة المجتمع نفسه. لا غير مستطيع ولا مؤهل عنده القوة والقدرة إنه يؤهل نفسه ليمشي دير. الإعلام مشغولين في قضايا سياسية وقضايا مذهبية وقضايا، وتاركين المواطن اليمني والشارع يعني بلا الحبل على الغارب. السياسيين مشغولين بشغل يعني بعيد عن قضايا الشارع وقضايا المسلسل، وتاركين قضايا المجتمع وأساسه. وهو الأساس، أسباب الحرب وأسباب الخلاف وأسباب ذا كل حاجة هو سوء إدارة الدولة، سوء إدارة الدولة وسوء إدارة المجتمع، هي اللي يحتقن بعدها الشارع ويرجعوا بعدين القوى السياسية كل واحدة تشتي تصلح بإدلوجيتها بطريقتها. طيب إذا أردنا الحين إن إحنا نسوي أول رد، أول تفاعل مع هذه القضية، مع هذه الخطأ. الشارع، الأشخاص اللي كانوا متواجدين في الشارع، إحداهما هرب واستطاع الهرب من السيارة، والآخر توفى نوعا ما، توفي بسبب الحادث، تم أخذه نوعا ما. لكن الآن ما هو أول تفاعل ضد هذه القضية من أجل ردع للمجتمع؟ الفاعل هذا إن القضايا ممكن تحل بقضية واحدة جنائية، تحل كافة القضايا الاجتماعية والجنائية من خلاله. فلو الجريمة الأولى اللي نشرتها تداعى إليها المجتمع وتفاصلت وتحملت المسؤولية، والدولة يعني حركتها على أساس أنها أزمة، ما كان تتكرر عد يعني جرائم أخرى. وشكرا.